بتتباع هنا من السمه. السعر بتاعها من 100 لحد 120. بتاكل حشرات، البيض مسلوق، الزبادي، سحليه جميله جدا. طبعا انا بنزل السوق بقالي على فكره اكتر من 6 سنين، فبقول لكم على الاسعار اللي بشتري بيها. معانا برضو تعبان ابو السيور، اشهر تعبان بيتباع في سوق الجمعه، الموسم بتاعه كمان في الشتاء، فلذلك يعني شايفين في اقبال يعني كبير الجمعه ديا في السوق عليه. السعر بتاعه معاك يعني مثلا من 100 لحد 150. طبعا شايفين الناس اقبال كبير جدا النهارده على السوق زي ما احنا شايفين كده. التعبان دون ما بياكلش البيض، في ناس بتقول لك بياكل بيض والكلام ده. بياكل فئران التجارب فار كل 10 15 يوم. ممكن ياكل حاجات تانية في الطبيعة زي الضفادع، السحال، الكلام ده، بس ما بياكلش البيض. اهم حاجة بس حوض مقفول وفي مصادر للتهوية. اشهر تعبان بيتباع في سوق السيدة عيشة. ومعاه برضه ثعبان الخضاري او افعى الفئران، ثعبان غير سام على البشر برضه، بياكل نفس الاكل بتاعه. طبعا بصوا كله بيصورنا، اصورك على فكرة. طبعا حيوانات كتيرة النهارده موجودة في السوق. حرابي، الحرابي طبعا بتاكل الحشرات. صقور بقى، جراد، البوم القزم زي ما احنا شايفين دي. البومه بيبقى يعني متوسط سعرها 350 جنيه. يعني كذلك برضو صقر الشرياص ممكن برضو اقل من كده كمان شويه. في برضو صقر الغروب، هداهد، ارنب غينيا بيج. طبعا الارانب بيبقى فيها مستويات، يعني ممكن توصل لحد 400 500 جنيه. في الورل الصحراوي دون طبعا غير سام، ياكل كتاكيت، ممكن تديله لحوم الفراخ، سعره ممكن يوصل لحد 600 700 جنيه. من السحالي المشهورة واللي بتتربى عندنا هنا في مصر وعلى إقبال كبير جدا. في برضه هداهد، في هامستر وطفرات من الهامستر جميلة. الهامستر طبعا يعني التفريخ بتاعه سهل، الانتاج منه سهل، وممكن كمان يعني تعمله كمشروع في البيت. طبعا الاكل بتاعهم سهل، والانثى بتجيب اعداد كويسة، يعني ممكن بسهولة تلاقي نفسك عملت مزرعة من جوز. تمام. فالسوق هنا كمان يعني ممكن تلاقي ناس كتير تشتري منك. طبعا البومة القزمة زي ما احنا شايفين في الاخر في شوية بوم كده. الاجوانة كمان موجودة قدامنا، من اجمل الزواحف اللي بتتربى في البيت. السعر بتاعها ممكن يوصل لحد 10000 جنيه على فكرة. طبعا اللي مدينا ظهره ده صقر كوهية، وبياكل كتكوت كويس برضه يا جماعة، انه مش مدينا وشه علشان ما تعتبرش مخالفة من اليوتيوب لو الكتكوت اللي بياكله بان. طبعا السعر بتاعه برضه في حدود 200 300 جنيه. في هداهد زي ما احنا شايفين، انافد، هامستر، حرابي. الحربايه طبعا السعر بتاعها عموما معاك من 40 جنيه مثلا لفوق، ما بتزيدش قوي، يعني ممكن مثلا من 50 لفوق حسب الحجم يعني بتاعها، بتاكل الحشرات والكلام ده. في برضه دبوب، في هدهد زي ما احنا شايفين. الاسعار مش غاليه قوي. قدامنا برضو البومه وجه القلب، او الناس يعني في ناس بتسميها بومه الحظائر. بومه جميله جدا، السعر بتاعها مش غالي قوي، يعني ممكن توصل معاك مثلا 300 400 جنيه، ممكن اقل من كده. تاكل فئران تجارب ليليه. في برضو شويه صقور جميله جدا، شويه عجبان. الاكل بتاعهم برضو ممكن لحوم الفراخ، سمان، كتاكيت، فئران التجارب. طبعا البومه بس اهم حاجه الاكل بتاعها بالليل عشان هي كائن ليلي. بتاكل كل يوم، انت ما ينفعش تجوعها. في ناس كمان بتاكل مرتين في اليوم. لازم برضو مكان مناسب يعني تعيش فيه، ما بتعيش في القفص والكلام ده، لازم وقر. في برضه تعابين زي ما احنا شايفين، تعبان الدساس السعر بتاعه متوسط معاك من 200 مثلا ل 300 400 حسب الحته وحجمها. في حاجات بتعدي كده برضه، بتعدي الارقام دي. بتاكل برضه يعني فئران التجارب فار كل 15 يوم مثلا. بتدفن نفسها في الرمله. في تعبان هرسين شبيه ابو السيور، السعر بتاعه برضه قريب من سعر ابو السيور، ما بيزيدش قوي يعني، ياكل نفس الكلام برضه. تعبان ابو السيور زي ما احنا شايفين. في برضو هنا شويه اراكم مع تعابين ابو السيور. الارقم برضو من الانواع الصحراويه، السعر بتاعه في حدود 250، يعني ما بيزيدش قوي. كل الانواع اللي بتتباع في السوق زي ما قلنا مش سامه. فدي تشكيله جميله جدا من التعابين اللي بشوفها النهارده. في برضو انافد، ممكن سعره يعني مش غالي قوي، يعني هو في حدود 100 جنيه مثلا، فاهمني، ما بيزيدش قوي يعني. دون بقى ينضف لك اي مكان تسيبه فيه. ياكل التعابين اللي تسمى العارب، اللي تسمى الحشرات، ممكن ياكل القوارض. انواع كتير من الزواحف، برميات، طيور، اي حاجه بياكلها الطيور طبعا خارج الزواحف. ياكل انواع من الثدييات. دي فرشه تانية في السوق. طبعا شايفين تشكيله برضو جميله من الزواحف. حرابي زي ما احنا شايفين برضو، تعابين ابو السيور الموسم بتاعها الشتاء دون، ففي انتشار ليها شويه في السوق النهارده. في انافد زي ما احنا شايفين. طبعا الحرابي التربيه بتاعتها سهله، انت توفر لها حشرات بس وهتحطها في الشمس والدنيا تمام التمام ومكان ضله.
طبعا في شويه محنطات جميله ورا النيلي وقط بري. المحنطات برضو في ناس بتحب يعني تحطها في محل مثلا مش عارف ايه بتاع. طبعا شايفين الصقر دي طبعا الادوات بتاعته اللازمه علشان ما يطيرش والكلام دون. في برضو زي ما احنا شايفين تشكيله جميله هنا برضو، دي فرشه تانية على فكره من الصقور والزواحف ورا الصحراوي، تعابين ابو السيور. زي ما احنا بنشوف انافت. دي بقى البومه طويله الاذن. بومه جميله جدا، في يعني بيقال عليها بومه فرعونيه. المشكله بس بتاعتها هتحتاج يعني اكل شويه، يعني هتصرف عليها. العقاب زي ما احنا شايفين حاجه جميله جدا، ده يعني انا بعتبر اللي بيقتنيه يعني يعني انت عارف اللي هو حاجات الملوك، يعني راجل عايش في عصر ملكي فاهمني. في برضو تعبان ابو العيون زي ما احنا شايفين، تعبان ابو السور، تعبان ابو العيون يعني مثلا في حدود 250 برضو، يعني ما بيزيدش قوي. السور اتكلمنا عنه، والاكل بتاعهم واحد، اي تعبان الاكل بتاعه فلان تجارب الكلام ده. الصار ده شفناه في الفيديو اللي فات على فكره. كده عرفت نقطة السم أصلا؟ فين زهرة؟ نقطة طلعت يا سبحان الله. العرب بتذكي تليفوني عليه بس هو ده برضه الرقم شغال وصيها. ما بنصحش حد يجرب اللي احنا شفناه ده من شويه. طبعا شايفين اواد الجبل السعر بتاعهم مثلا الجوز 60 جنيه ما بيزيدش قوي يعني. تعبان ابو العيون، كل انواع غير سام على البشر. الضبوب شايفين الحربايه اتلونت ازاي زيها زي الضبوب يا جماعه. الضب ما بيزيدش عن 200 جنيه عموما، يعني ممكن اكتر من كده، بس بقول لك المتوسط بتاعه ممكن يوصل 400 على فكره.